قالوا الأعظمية قطعة من جسد، قلت لهم رجاء بلا حسد. قالوا بس شبل الأعظمية صمد، قلت لهم ما عندنا أشبال، صرنا أسد، صرنا أسد، صرنا أسد، صرنا أسد. الأعظمية العراقية، أعظمية يا دول الجرحية، أعظمية يا منبع أسود ودرع حمية، أعظمية دومك صابرة وأذية، أعظمية والله شامخة ما تنكسر هي، أعظمية ابكي يوم وضحكي يومية، أعظمية ابنك من يثور يصير والله عدالمية، أعظمية يا صحوة زلم مو صحوة نسوانية، أعظمية كنت شهيد و10 و100، أعظمية يا سيف الله بوجه الإرهابية، أعظمية يا سيف الله بوجه الإرهابية، أعظمية دومك مو طائفية، أعظمية دومك عراقية وأبية، أعظمية دومك عراقية وأبية، أعظمية دومك سنية وشيعية، أعظمية يا حضن أبو حنيفة وجيران الكاظمية، أعظمية يا حضن أبو حنيفة وجيران الكاظمية. جرحنا يشيلنا، نريد واحد من جرحنا يشيلنا، وعلى هم هذا الزمان يعيننا، نريد واحد من جرحنا يشيلنا، وعلى هم هذا الزمان.